عشان نستغل اللي بيحصل مع كابتن حسام حسن ده ان انت تستخدم منه كمحتوى. مبدئيا ده اللي بيحصل دي ازمه ب يعني ليها علاقه بناس حقيقيين، فانت بتحولهم لسلعه ترفيهيه او استهلاكيه او whatsoever. فدي اخلاقيا ما يصحش. ثانيا بنسبه كبيره في اطفال في الموضوع، فانت بتكبر الموضوع اكتر وبتخلي الموضوع ينتشر اكتر ويطول اكتر، فده ممكن يسيب عقده نفسيه عند الاطفال لو فضلوا شافوا الفيديوهات دي. فما ينفعش. ثالثا انت بتبني اللي هو انت بتعمل زي فرقه اعلاميه، او لو انت عايز فيوز فبتختار الموجود دلوقتي او المنتشر دلوقتي، وده بيعمل ازمه ثقه بينك وبين الناس اللي انت عاملهم فولو. فيا جماعه لو سمحتوا محدش يستخدم اللي حصل ده في اي كونتنت، عشان عيب ما يصحش. آه، الناس دي مش سلع ترفيهيه، دي ناس حقيقيين عندهم مشكله حقيقيه. فارجوكوا يا جماعه محدش يستخدم ده ككونتنت. يعني الحاجات دي ما بتصدمش ككونتنت، الحاجات دي بتموت، بنحاول نموتها عشان الراجل يكمل حياته والاطفال الموجوده في العيلتين يكملوا تاني حياتهم وما يقفوش عند الكلام ده لو سمحت.